إخواني الأعزاء ومتابعين الكرام، اليوم الصبح اجتني رسالة من شخص عمره 30 سنة وزنه 80 كيلوغرام، يعاني من انزلاق وآلام بالظهر والأرجل. فقال لي عنده رنين مسوي ويريد يدز لي اياه، يريد يعرف شنو نوع هذا الانزلاق وكيف يمكن علاجه، وهل عندك حلول لهذا الانزلاق أم لا. فمن اجيت اباوع على الرنين هذا اللي هو قدامكم، اريدكم فقط تركزون على المسبب الرئيسي اللي خلى هذا الشخص يفكر انه هو عنده انزلاق. جوابي له: اخي انت ما عندك انزلاق، لا غضروفي ولا فقري، انت كل اللي عندك ذيل البطة. هذا بالعلم، احنا نترك التفاصيل الاخرى، بس ما الآن أحيرك وأقول لك عندك انزلاق والآلام جايتك من الانزلاق، لا، هذا خطأ علمي. أنا أحاول أوصل لك العلمية. أنت أخي ما عندك انزلاق، أنت عندك مشكلة في تركيبة الفقرات العجزية الخمسة الملتحمة اللي أنا قبل أسبوع نزلت لكم عليها فيديوين، وعلى الأنواع اللي تأثر وتعتبر سبب رئيسي بآلام الظهر ومشاكل العمود الفقري. ليش؟ لأن هذا من يصير ذيل البطة بهالشكل، الفقرات الفايف ما راح تقعد على القاعدة الأساسية بصورة صحيحة، خصوصا عندما يكون عندك فرق بطول أرجل من 3 إلى 9 ملم أو أكثر، أو اعوجاج وظيفي بالعمود الفقري وغير مكتشف. إذن هسه أنت تفكر بالآلام لو بالانزلاق. إذا مخوفك الانزلاق أنت ما عندك انزلاق. إذا تفكر بالآلام هسه لازم نكشف المسببات على مود نحاول نتخلص منها وبأبسط الطرق. حل مشكلة العمود الفقري جدا بسيط، لكن لازم تعرف شلون تجيها، شلون تكشف مسبباتها، شلون نتخلص من المسببات حتى ترجع العمود الفقري إلى وظيفته الطبيعية. فرقوا بين الألم والانزلاق. الانزلاق لا توجد أدلة علمية أنه هو دي يسبب ألم، والألم دي يجيك من عدم توازن العمود الفقري أو عدم انتظام الفقرات في مكانها الصحيح وتأثيرها على الفقرات التحتها والأعلى منها. فهذا شيء يسبب لك اختلال بالتوازن العمود الفقري، وهي هاي أسوأ مشكلة بالعمود الفقري، تسمى علميا spinal instability، عدم ارتباط الفقرات بصورة صحيحة أو زحفها للأمام أو للخلف أو للجوانب، يعني ملعب بالكلمة العادية بالعراقي. أنت خلص من الملعب، شدة للعمود الفقري شدة زينة حتى تخلص من مشاكله. أنت ما عندك انزلاق، وإنما عندك ذيل البطة اللي هو ساكروم أركواتوم. حاول تكشف المسببات الأخرى على مود تتخلص من الآلام، لأنه هذه مو مرضية أصلاً، هذه أنت انولدت بها ولازم تتعامل وياها وتشوف المسببات الأخرى اللي ما يكشفها الطب الكلاسيكي ولا الرنين، لأنه يؤخذ من وضع التمدد عندما تكون العضلات في حالة ارتخاء والعمود الفقري أي الفقرات بوضع السكون. تقبلوا تحياتي وفاق احترامي وتقديري، أخوكم عدنان السمر.